Salam alaikum encore une fois. Fin de la vidéo, on va le consacrer pour voir d'autres façons pour la mise à l'échelle d'une image lors de l'insertion. La dernière fois qu'il m'a fait ensemble, c'est que on s'est basé sur la fonction ou la commande échelle. Aujourd'hui, on bien sûr une autre façon, je pense qu'on a plus facile, on a plus facile que échelle, c'est que il y a la palette de des modifications quand clique على الفليش هنا pour avoir la suite ديال les commandes سميتها aligner. Alors soit انني كنجبدها هنا sous forme d'icône et je clique ou là ممكن taper juste l'abréviation يعني le début ديال le mot aligner au AutoCAD il me propose شنو هما les fonctions اللي فيهم هذوك les lettres les stem. Donc je cherche aligner, je tape aligner, bien sûr qui a la suite ديال les étapes pour appliquer la commande. Alors باش نعرف شنو كيوقع في هذا aligner كما قلت لكم il faut installer l'aide hors ligne ديال AutoCAD. Bien sûr لأنه كيكون فيه des détails ديال جميع les fonctions les AutoCAD. Donc chaque fois احتاجت مثلا une fonction je peux lire شنو هما les détails شنو هما les fonctions اللي ممكن ندير ليها هذيك la commande. Donc هنا je vais taper aligner, c'est déjà fait parce que يلا كي جربتها. Donc هنا كيخرجني في l'aide hors ligne. Donc واحد l'extension ديال l'aide يتبع l'AutoCAD 2016 bien sûr. هنا كيعطيني les options de recherche عطاني aligner sous forme de commande هذه اللي بغيت انا وهنا كيخرج ليها toutes les fonctions اللي عندهم علاقه مع aligner. دونك هنا كنكليكي على aligner كيخرج لي هنا لو explication ديال la commande. Ça veut dire il aligne les objets avec d'autres objets en 2D ou la 3D. Donc راه كتبقى خدامه en 2D 3D في les deux espaces de dessin. قال لك هنا remarque dans AutoCAD Light cette commande est uniquement disponible à partir de la ligne de commande. Bon هادشي كيهمناش. Alors هنا قال لك vous pouvez spécifier une, deux, trois paires de points. Paires يعني جوج ديال les points. يعني إما كنقولوا deux paires ça veut dire 4. 3 paires يعني 6 points. On a un paire de points, ce sont 2 points. De sources يعني من l'image اللي بغيت ندير لها ميزي à l'échelle وكنليهم بالكوريسبوندون ديالهم لواحد لاغي باغ اكزومبل كنديرو انا. هادشي راه غنشوفوه tout de suite في l'exemple و جو بونس انها بلو فاسيل نورمالمون على ايشيل en tout cas. دونك هنا جوست واحد لاستوس سي كو خصني نشوف ديجا ليماج اللي بغيت ندير لها لانسيرسيون. الوغ هنا كنبدا بالانسيرسيون كما شفنا لا ديرنيير فوا اتاشي كيخرج ليا لو سيستيم ديكسبلوراسيون. عندي هاد ليماج هادي هي اللي بغيت ندير لها لانسيرسيون. Alors هنا je peux faire par exemple bouton droite juste باش نشوفها. Je pense كيعطيني هنا غتكون شي aperçu je pense. Moi je fais ouvrir et bien sûr يفتحها. Bon هنا غير كنرد البال les dimensions اللي عندي par exemple هادي de manière verticale وعندي هادي horizontal. هاد الديمونسيون هاد الكوتاسيون هادي 7.70 وعندي هنا 9.20. Alors شنو غندير je vais commencer يعني قبل ما ندير لانسيرسيون ديال ليماج je vais commencer de tracer هذاك لا لين اللي فيه هاد لا فالور هادي. دونك باسكو هنا درت ابيرسو ديال ليماج راني فتحت ليماج جوست باش نشوفها. دونك عندي 7.70 وعندي 9.20. انا باغ اكزومبل نستغل 9.20. alors je vais faire fermer ديال الاخر نكمل لا كوموند ديالي. دونك هنا جو في اوفرير باسكو هذا هو الفيشي اللي بغيت. عندي بون يعني انا قلت لكم سمحوا لي قلت لكم قبل ما نكملوا هاد لا كوموند اون فا كومونسي افيك. دابا راني طليت على ليماج دونك غنحتاج واحد لا لين ارجع ديبي. جو في تراسي واحد لا لين دو ريفيرونس ديالي اللي غتكون فيه 9.2. اتفقنا هنا راه جو بو لو تراسي سوا هوريزونتال سوا فيرتيكال ما عنديش بروبليم باسكو هو يسو باز على لي ديستانس. دونك هنا جاكتيف لو مود اوتو. Donc je tape 9.20. Je fais entrer. Donc لاحظتوا لا لين كيفاش صغيره. دونك انا علاش درت هكا je fais entrer. فوالا علاش درت هكا باسكو الا مشيت درت لانسيرسيون ديال ليماج غتبان عندي ليماج كبيره بارابور على الاخر. دونك هنا جو بريفير دو سافوار اش من
شنو الكوتاسيون اللي غتستعملو كوم باز. راه كنا قلنا بان غنختار على كوتاسيون لا بلي غروند، وهنا جو بو زومي او ماكسيموم على هاد لو سيغمون هذا دو 9.2 دو لونغور. دونك عاد باش نجي دابا ندير لانسيرسيون دو ليماج، كندير انسيرسيون اتاشي، كنختار ليماج، كندير اوفرير، spécifier le point d'insertion, غنقول لي خليها toujours à l'écran. je fais OK. donc غنختار le point ديالي هنا par exemple نبعد واحد شويه، و هنا كنختار ليشيل راه كتبان ليا لو كادر اللي غتانسيري فيه لا فوتو. جو فيها كوم سا. دابا رديتو البال، دونك هكا كيخرج ليا لا دروات ولا بلوتو لو سيغمون اللي درت انا 9.2، وعندي هنا لا لونغور 9.2. دونك هنا راه كيبانو presque في لا ميم تاي. ليسونسيال سي كو غادي نرجع للديبي، وهنا كما قلنا عوض ندير ايشيل بوغ لا ميز على ليشيل ديال لا فوتو، جو في مبازي على الينيي. الوغ انا غادي نجيب لها من هنا سوا جو تاب الينيي اي جو كونتينيو لا ميم شوز. الوغ هنا كندير الينيي توجور عيني على باليت دي كوموند، هاد فونيتر دي كوموند انا قلت لكم توجور. الوغ عندي الينيي كيقول لي سيليكسيوني لي زوبجي دي زوبجي. الوغ لي زوبجي ا ميتر على ليشيل هي هادي لا فوتو. دونك انا جي دونك هذه هي الوحيده اللي بغيت ندير لها ميز على ليشيل. دونك جو مي بوطون دروات دو لا سوري، كنكليك عليها، دونك كيدوزني لا كوموند ثاني بلوتو بور لا سويت. كيقول لي سبيسيفي لو بروميير بوين دو سورس. الوغ عندي لا سورس ديالي هي لا فوتو، هي اللي بغيت ندير لها ميز على ليشيل. دونك لو بروميير بوين غادي نختار لو بروميير بوين من الكوتاسيون اللي فيها 9.2 اللي هي غادي نزومي لو ماكسيموم. جيسبيغ انه يكون كيبان لكم لو كروا بلوتو فوالا الكروا ديال لا سيليكسيون. دونك انا كنختارها في الميليو بحال هكا ها الاولى، و جو زوم اون اريير. هنا كنحيد سيرفي بلي لو مود اورتو باسكو ما عنديش بوغ الي بلي ليبر، و كنختار لو بروميير بوين في لا لين ديالي. الا لاحظتوا هنا شنو كيقول لي قبل ما نسيليكسيوني، كيقول لي سبيسيفي لو بروميير بوين داريفي. انا درت لو بروميير بوين في لوبجي ها هي، وكيقول لي سبيسيفي لو بروميير بوين في لاريفي. دونك عندي لا سورس هي ليماج، ولاريفي هي لا دروات اللي بغيت باش نوصل ليها في هاد لا لونغور هادي. دونك انا اخترت لو بروميير بوين في ليماج، غادي نختار لو بروميير بوين في لو سيغمون ها هي. انا كليكيت دابا، شنو قال لي عاوتاني سبيسيفي لو دوزيام بوين سورس. دونك كنرجع للسورس لا ما نتراسي هذاك لا لين بحال ايشيل حتى لهاد l'extrémité ديال الكوتاسيون. هنا je dois être bien sûr le plus précis. هنا دونك غنكليكي فوالا، و كنتبع توجور شنو كيكتب ليا سبيسيفي لو دوزيام بوين داريفي. دونك هنا غادي نعاود نرجع باردون نعاود نرجع حتى السيغمون ديالي. دونك هذه هي الدوزيام بوين في لاريفي. دونك فوالا، وفاش نكمل بيان سور هو راه كيسولني هنا سبيسيفي لو ترويزيام بوين عاوتاني سورس. انا بالنسبه ليا سي بون، دونك جوج كافيني باسكو جو مانتيريس افيك باسكو انا كنخدم اون 2 دي. دونك اون دوزيام بوين كافيه باسكو خديت لا ديستانس ديالي في ليماج اللي فيها 9.2. نعاود بانني اخترت لو بروميير بوين سور ليماج يعني في لا سورس. Premier point d'arrivée, c'est là. Deuxième point de source, donc il y a l'extrémité de 9.2. Ou, comme vous l'avez dit, le deuxième point d'arrivée, donc je mets entrée. هنا نرضي عليكم هذه ليطاب اسونسيال. هنا كيسولني باسكو انا شنو استعملت لا كوموند الينيي. الوغ باش ندوز ميز على ليشيل كيقول لي لان اليني شنو غدير، غتهز لي ليماج وغتحطهم فوق لي بوين اللي درت هنا فوق لاكس. غدير الينيومون ديال لا فوتو معنا، ولكن مادام عندهم دي زيشيل ديفيرون كيقول لي اسكو فو فولي ميتر لي زوبجي على ليشيل. جو في دير وي. دونك هكا استعملت اليني، انا نطابي وي اي فوالا. دونك الا رديتو البال هنا راه حط ليا بيان سور شتي دوك لي بوين اللي عندي في ليماج حطهم ديريكتومون فوق لا دروات. راه كاينه لا دروات هنا ديغيير، لا دروات هنا بيان سور راه جو بو لا سيليكسيوني. هي كتبان فو فويي
Donc j'ai directement les points les درت في l'image. Donc هنا bien sûr راكي بان ليا c'est très facile, je peux m'assurer avec cotation. Donc là ça va me donner 9.2. Donc هنا حتى l'extrémité هذه وخرج بها هنا باسكو عندي le texte normalement. Donc on a 9.22, donc تقريبا la même valeur. Et voilà, donc je pense qu'on a une autre méthode qui m'a donc qui m'a surtout qui a échelle ou qui a aligné. Donc soit dire échelle, soit dire aligné. Donc l'essentiel c'est que كتولي la cotation ديال واحد l'élément درت في الديسان باسكو هنا الا درت même الا درت par exemple déplacer la photo غيبان ليا déplacer par exemple من هذا البوان هادي voyez هنا راه كيبان ليا ها هو لا ليني ديالي باسكو الينيي كتعطيني لوبجي كتجيبو ليا حتى لهاد لي بوان هادو كنختار دو بوان هادوك لي دو بوان اللي اخترت في ليماج سورس كيجيو لي بوان داريفي غير هو فيغ لا فان كيسولني في يعني فاش كيبغي يحط ليماج فوق ليليمون كيبغي يدير لالينيومون كيقول لي واش بغيتي دير لا ميز ليشيل دونك هذيك لي ديستانس اللي خديتي في ليماج تولي بحال ليليمون يعني لو سيغمون اللي بغيت نحط فوق منه ليماج ملي كندير وي دونك ليماج كترجع على ليشيل دونك جيسبيغ هادشي يفيدكم وتكونوا فهمتوا مزيان دونك على بروشين بون كوراج